ديري في بالك ديري كمام ديالك. ديالي كمام ديالك. Et pour donner un coup d'envoi à cette édition, veuillez bien applaudir nos invités d'honneur. So I strum that guitar every day. Found a passion for music never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough everything starts to change. As you grow up nobody treats you the same. They try to take your future and make it real safe. You could be a doctor, accountant or something sane. But yo, every single lyric, my whole identity dependent on being artistic. Now you wanna strip that away so you feel okay? Cause if I make it to the top, what does that really say? That you shouldn't have given up, that you made the mistake? But if I fail, you feel much better about picking your lane, right? احنا هنا فقط عندنا الشنطة جو سي عندك الصات تاعك نقول عندك ان شاء الله ندوي شونطري مونسون صافي ميرسي بوكو Yeah, I'ma just do me, you just do you. I swear it's gonna get better real soon. Don't let anyone tell you what you should do. I got a clear view. We're gonna make it soon. Just keep pushing through. You're what you got to lose. You're what you got to lose. You're what you got to lose. Just keep pushing through. Cause what you got to lose, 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 got to lose. I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. There's nobody stopping me except for me now. I won't give up, I won't back down till the line sinks in underneath the deep ground. I won't give up, I won't back down. There's nobody stopping me except for me now. خلينا نريسبكتيو اصاحبي خدمة الناس. قلت لي هشام يعطيني ندير ان بتي باساج هكا على قبل الناس ديال الانسياس بور غير ان بتي ميساج بور لا دير كون ريسبكت فريمون الخدمه اللي داروا تبارك الله. هادشي اون ديجا اورغانيزي دي زيفينمون باغي حنا اورغانيزي غير دي بتي شوتين وراسنا هذا تيولي هنايا وما تبارك الله ان ايفينمون جايين ليه 2000 البشر ولا اكثر. اي زون ريوسي لور تشالنج. تبارك الله عليهم on les respecte. Très bon courage et merci pour l'invitation. Et que c'est Driss. Je remercie les étudiants les اورغانيزاو هذا ليفينمون هذا داكشي تبارك الله مصايب مقاد ومزيان وباين عليه بان راه دوزو مساكن عام كامل باش دوزو مساكن عام كامل باش pour réaliser هذا النهار هذا. Et donc انا je les remercie encore une fois et merci pour les invitations. كملنا دينا هلا كان بانوا ناضيين اش نديرو لايف هو كملوا صح انا وياك بانوا صح تتبان دابترني هاي ديري في بالك ديري كمام ديالك. ديالي كمام ديالك. هذوك ربعة الشماك اللي نتوما سامعين بلاصه ولا صاحبي بعد مني شنو الناس اللي كيتاني وجا بصح سامعين بلاصه صافي هادي اللي غندير في الدخله ديال الفيديو يلاه هاك. دخلنا لكازا على داك الجو اللي كان تما ما ترينيناش وما درنا والو دونك دوكو ما كملتش ليبيزود خليت حتى اليوم تدخل للدار عند كملتو دونك غادي نمشي اليوم لاصال عندي قهوه كيف ديما لا باز دو شي باز وعندي واحد بانانا كوم سورس دو كارز نوجدو راسنا ونسموتيف شويه ديال ايمينام طلعوا تيستوستيرون ونمشيو نترينيو. شنو لا سيونس قول لي دابا اليوم شنو غندير انا دابا مازال مكنزز على وداك اللي داير لينا مع عبد الله فضل مكنزز لك صحابك كلشي مكنزز يعني ما غنخدمو ان شاء الله شي خير شنو هو شنو ندير دابا نمشيو شويه باش نديرو نطلقوا بعدا نبقى شويه اللومبي بالفخار. Give me a second, I'm trying to select the appropriate weapon. Watch where you stepping, them snakes all around, you know they connected. ويت زيد دونك غادي نمشيو سيغ 20 ريبيتيسيون فوالا سي حتى كياخدها كيردها انت تتحسب اون ريبيتيسيون كياخدها
كي ردها عندها تحسب اون ريبيتيسيون سلام بيان جو سي Can I'm waiting, don't care how long it's gonna take. Watching and waiting for that first mistake. Don't come up missing. Don't get it twisted. I'm not Rihanna, but boy, you a gunner. You right on my hit list. Keeping my distance. كيبقى هذا ستارت كيبقى فيكس كيبقى ديما فيكس فوالا حاول تقيس لي كود تقيس لي جونو فوالا ايتير لي زادو من الفوق مزيان فوالا بحال الكرانش سي اكزاكتومون ميم موفمون كو الكرانش سوف هذاك حتى دوبل بون باش تنفخ الفوق ديال لي زادو سير لومبير ستابل فوالا كيتكوى ملي كيهبط خاصك تكوى فوالا بيان قيس لي جونو بيان جو ايتير لي زادو الفوق مزيان بيان جو هاو الموفمون ديال لي زادو لا دوزيام استيوس ديال ليكزارسيس سي كو ملي تكون تتجا ما عمرك ما تجرب لي بغا ديالك لي بغا ديالك ديالهم غير شد بهم لاكور هاد البوا كامل غتدفعو بلي زابدو ديالك هاد لي بغا هادو ميكونوش خدامين لا لافون بغا لا البيسبس ديالك فوالا جا غير بلي زابدو فوالا واحد 2 3 اكزارسيس حركنا بهم واحد شويه لي زابدو لي زابدو راك عارف لي زابدو كيتخدموا العام كامل ماشي الواحد كيتسنى حتى الصيف عاد كيبدا يخدم لي زابدو حركناهم واحد شويه اون ديبي دو سيونس باش ما نعكش التليفون كيصوني المهم اون ديبي دو سيونس باش الواحد ما يعكش و فيو كياخذوا لينيرجي ديجا مشى لينا با مال دينيرجي غادي ناتاكي لو سيونس دابا ثلاثه ديال ليكزارسيس تمشي على 30 ريبيت لي زابدو خصهم ريبيتيسيون بزاف و طون دو ريكوبيراسيون قليل ديما بدا بواحد 30 ريب 25 ريب 20 ريب وتسالي ب 15 ريب وبيان سور ديما غادي تتخدم Over. I know you thought it was finished. I know you think I'm a cynic, but you know this shit only business. People act different as soon as you win it, man. I know this shit ain't no different. You pull up in cars, you act like it's yours, but we know that shit is just rented. Salam alaikum. غنعطيكم l'explication du mouvement هذا, c'est le développé couché avec la machine. C'est un mouvement qui fait solliciter la partie médiane des pecs, spécialement la partie intérieure. Parce que là, هنايا ملي كيطلع بيديه يلغونش لي مان فيغ لو كيجمع يديه الفوق ماشي بحال لابا لابا كتطلع بها بيديه محلولين وهنا كتجمع بحال لو طرافاي ديال لو ديفلوبي توشي افيك لي زابري كيبقى تري بيان ولا كيسيبلي لا بارتي انتيريور ديال لي بيك هذه اللي هنا هذا مزيان بالنسبه للناس اللي عندهم اون فابليس في لا بارتي انتيريور ديال لي بيك و سي ان موفمون كي في رومبلاسي لو ديفلوبي couché avec les adultes. Donc قال لك مثلا نخدم بلابا تنخدم لي زاد لا ماشين دونك السي انس باطا ديالنا شرح لكم علاش كيصلح هاد ليكزارسيس. ميرسي بو انس. ميرسي انس. نخدموا هاد ليكزارسيس كوم كاتريام اكزارسيس ياك باش نخدموا من تحت لي بيك مولف كيف تشوف في لي زيبيزود اللي قبل تنخدموا بلا بول فيزافي من تحت هادي سي اون التيرناتيف باش نبدلوا شويه باش ما نبقاش نعطيكم ديما نفس ليكزارسيس فبغيتو تشوفوا داك ليكزارسيس اللي تشوفوا جو بونس ليبيزود 5 ولا 6 شي حاجه بحال هكا ودابا غادي نخدموا بلابار باش نخدموا تحت ديال لي بلاك كيف لكم كونوا هاد النيفو كيداير غنديرو لي بيك اليوم نديرو غير لي بيك بغينا الجهد بزاف فيهم ونخلي لي بغا بور نوت سيونس دونك دابا اش غنديرو باقي لي واحد شويه د الوقت غادي ندير واحد نص ساعه ديال الكارديو باسكو الميسك القلب تا هو سي الميسك تا هو خصو يتخدم اون بوست ورك اوت دونك شنو عندنا بيان سيغ عرفتيني نسيت تشيك ما عرفت راسي فين تيخليه بريف هوزمون عندنا قرايه ديال الماء صغار ولا كبار سيدي علي بريف عمرت 45 غرام دو واي 5 غرام ديال الكرياتين تناخذ التمر انا بقات لي تمره خصني نعاود نمشي نشدهم دونك سا سي مون بوست ورك اوت. Bon, j'ai reçu ça de Oshi Maroc. On va voir ce que c'est. Mais il est déjà très bien. On va soulever le terre, on va le biceps. Je vois Alors, je vais
Non, ça c'est des boissons vitaminées. هادو فيهم دي بالساعة pour الناس اللي كيديروا البايك كيديروا الماطا. بيكالا ماشي موطو. بيكالا. كاين هادو الناس اللي كيديروا الكارديو اللي كيجريو. pour la plupart اللي كيديروا الميسكيلاسيون مكيعرفوش شنو هو الجري. هذا ديال كوريا ماشي بحالي. هادو بلوس نتا تينيس ماني. واخا التنس كرة تاهي سي لونديرونس. دونك مزيان ليك. هاكا خويا. وما تقولش بين شي ما كيديرش فيك الخير. Merci frérot. Des vitamines, minéraux. مزيان انا تنعيا ما نقول لكم لي فيتامين مهمين بوغ ان اتليت علاش حيت هي اللي تتكون مشات لي الكلمه بالعربيه اللي تتكون كيفاش غادي نقول صافي انا ديت هي السبب ديال كل تفاعل كيميائي في الجسم ديالك غاس وفيتامين داكور عرفناك درتي باك سيونس عرفناها سيونس شنو يلاه سيونس شنو سيونس مات سيونس دو لا فيتامين On bat les couilles. Toute réaction chimique في le corps ديالك تكون due les vitamines اللي تتاكل داكشي علاش نقول لكم ديما الواحد يفطر دي فيتامين دونك فوالا اون سورس دو فيتامين اي شنو مازال عاوتاني سا سي فيتامين مغنيسيوم اي فيتامين بي 6 سعد قول ليه فوكس فوكس على الحمار فوكس دونك هادشي كامل انا غادي نجربو دابا ما نقولش لكم مزيان ونخير داكشي داكور ميم سي صيفطوا لي هادشي انا تنبقى معكم سريع دونك تبعوني سور انستغرام نقول لكم هادشي كيفاش داير attends هشام عندي واحد لابيب بغيت نديرها اللي بغا يطلع شي كرش مزيانه لا غتاكل هذا غتخرج عليها مطار يلا وداي لا سلام قولوا لي في ليسباس كومونتير كيفاش تبغيو المونتاج واش موسيقى ولا ملي كيكون كومونتير من فوق كومونتير تتعرفوا مزيان كيفاش نسيبلي موسيقى تجي شويه بلوس ستيل قادر لي قلت لكم ديال لا ديات بغيتو لا ديات بيرسوناليزي ديالكم كل فيديو تنختار ولد وبنت دونك ما عليك غير في ليسباس كومونتير تخلي لي لو بوا ديالك لاج ديالك الطول ديالك لوبجيكتيف ديالك كوم سا نعزل ونصوب لكم لا ديات بيرسوناليزي باش تكون عندك بلوس دو شانس انك تعزل ما عليك غير بنفس الكومونتير تحطوا بزاف د المرات خلينا نديرو فيديو ميرد D'accord, donc là, حيد. Donc نخليكم هنا et je vous dis à très bientôt inchallah pour hashtag انت ديجا زلتي لي على اوشي ديالي يلا نشوفكم فيديو جايه